السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين بخير؟ مبروك عواشركم، الله يدخلنا رمضان بالصحة والسلامة وطول العمر، شي رزيق لينا وليداتنا وناس المسلمين يا ربي امين. كما كتشوفوا بغيت نشارك معكم المقادير ديال السلو اللي كنستعمل انا في السلو تاعي. كما كتشوفوا عندي الطحين هنايا محمرة، البارح حمرته حتى الليل، عاد حمرته معكم، كنت خدامه في الصباح. يعني هادشي راني نخدم غير من الليل لليل، ما وصلناش. المهم حمرت الطحين البارح في الليل، وكما كتشوفوا هنا عندي المقادير. بسم الله، توكلنا على الله. هاد القصعه البنات كما كتشوفوا صغيره، ما غاديش نخلط فيها، كما كتشوفوا هادشي يكفيني تما. بسم الله، توكلنا على الله. غادي نحاول ندير هاد الدقيق هنا، راني مغربلاها البنات، حمرتو وغربلتو البارح كما قلت لكم. بسم الله، توكلنا على الله. غادي نحاول ندير في هاد القصعه الكبيرة يعني باش هكا نقدر نخلطو مزيان، نقدر نعجنو هكا مزيان. بسم الله، توكلنا على الله. عندي هنا زلافه ديال الجنجلان كما كتشوفوا، يعني مطحون مهرمشه، ماشي ملينه بزاف، مهرمشه كما كتشوفوا. بسم الله، توكلنا على الله. وعندي هنايا زلافه ديال الجنجلان ما مطحونش، هذا البنات باقي صحيح كما كتشوفوا، محمرة منقيه. وعندي هنا زلافه ديال الكاوكا مهرمش كما كتشوفوا، هذا مهرمشه كما كتشوفوا، وهذا باقي صحيح. ودرتوها البنات به بوحدين مقشراهم، يعني وحده كما كتشوفوا معايا هانتوما، شوية منقيه وشوية صحيح، يعني دايرة به بقشور، كاين اللي منقيه وكاين اللي دايرة صحيح، انا كنبغي كما هكا. وهذه زلافه ديال اللوز مهرمش حتى هو. وعندي هنايا زلافه ديال اللوز، هذا مهرمش هذا مهرمش، هذا باقي صحيح. غادي نحاول ندير غير شوية وشوية الخليط نزوق به من الفوق كما كتشوفوا. وهذا النافع يعني طحناه حتى هو. بسم الله. حبه حلاوة، انا ما كنديرش هاد الزريعات الكتان وداك الشيء ما كنديرهمش. وهذه الكوزه كما كتشوفوا، ايا بنتي راه كتساعدني الله يرضي عليها. غادي نحاول نحك الكوزه هنايا. وصافي كما كتشوفوا راني الحكاكه البنات شوية قاصحة، كنخاف لا نمشي نضرب بها يدي. درت هنا الكوزه كما كتشوفوا، هنا عندي ندير معلقه ديال القرفه البنات. بسم الله. كما كتشوفوا القرفه صافي. غادي نحاول نخلط. كما كتشوفوا عندي هنا العسل البنات، العسل على حسب الحلاوة اللي تبغيو نتوما. انا ما درتش الزلافه عامرة، درت غير نص ديال الزلافه. نقصي ايات التلفازه الله يرضي عليك. وايه بنتي راها معايا كما كتشوفوا. كما كتشوفوا البنات عندي هنايا الزيت، راني طابت وخليتها بردت باش هكا ما تحرقليش المقادير، باش تبقى داك الريحة ديال المقادير كما راه. صافي غادي نحاول نخلط هاد المغرفه هكا. شدي هكا يا بنتي، عندك تحرقي راسك. الوليدات راهم عطله، ما ينجح وليداتنا وليدات المسلمين يا ربي امين، فرح وليداتنا وليدات المسلمين. صافي غادي نحاول نخلط هاد المغرفه هكا. زيديني ايه الزيت شوية. صافي شكرا. صافي صافي. اش بغيتي تكون؟ سمحوا لي البنات راني كنطول عليكم عاد باش كنلحقكم هكا الفيديو، راه الوقت ما كاينش، غير مع الخدمة وصافي كما كتعرفوا. انا حيت الدار، انا حيت الخدمه، وكل وحده اللي يعاونها على وليداتها. يعني راه ماشي ساهله البنات باش تمونطي الفيديو، باش تصوري، وباش شحال ديال الوقت ولا. هاد السلو راه من البارح وانا تنوجد فيه. دابا حمرت الدقيق ونقيت المقادير كلهم، وعاونتني آية بنتي، الله يرضي عليها. صافي، كما كتشوفوا غادي نحاول درك نعجنو بيديا هكا مزيان. بسم الله. واحد الريحة ديال حبه حلاوة والنافع ما نعاود لكمش المشاهدين، الصراحة زوينة زوينة زوينة. ماما، ما كتحرقوش يديكم ملي كيكون الزيت سخون؟ لا، زيت باردة. صافي، نحاول ندلكو هكا مزيان باش هكا تدخل فيه المقادير مزيان، ونولي معاكم. صافي البنات، كما كتشوفوا السلو ديالي هو هذا، شاركت معاكم. الصراحة جا زويون، بلا ما نشكر لكم راسي. صراحة والله العظيم جا فن، تبارك الله ما شاء الله، جاي زويون البنات. المهم دلكت واحد الدلكه، الصراحة قلات لي عليا هي اللي كان فيه حيدتها من السلو. المهم جاي واعر، جاي واعر تبارك الله ما شاء الله. وكتشوفوا المقادير فيهم الصراحة واحد الريحة ديال حبه حلاوة والنافع، بلا ما نشهيكم. هيا آية بنت غادي تشني هي الاولى غادي تذوقوا. بسم الله. بالصحة والراحة. ايوا البنات، كنتمنى هذا الفيديو يكون خفيف وظريف على قلوبكم، وما تنساوش الكومونتيرات ديالكم الزويونين والتشجيعات ديالكم زوينين بحالكم، وبارطاجيو الفيديو مع العائلة ومع الحباب باش هكا القناة تكبر ليا، تستافد انا وتستافدوا انتم بالجديد ديالي. كنتمنى هذا الفيديو يكون خفيف وظريف على قلوبكم، وتهلاو في راسكم وعواشركم مبروكه.